كيف سجل يزن النعيمات لما اخذ حارس المرمى والمدافع وما بين اثنين، يضع الهدف الثاني. كرة الله، والهدف الأردني الثالث الآن. هادي الحوراني، ابتسامة أردنية عريضة، نعم، هنا في الدمام، ليتقدم المنتخب الأردني إلى الهدف الثالث بثلاثية نظيفة وجميلة في شوط المباراة الأول. الله على الهدف، الله على الجمال والإبداع من هادي الحوراني.